أبويا، أبويا حمال الأسية، أبويا شيال الحمول، أبويا أجمل حاجة فيا، وإزاي أوصف مهما أقول بكون ضعيف وباجي أتحامى فيك، ولو في يوم حسيت بخوف بشوف الأمان في عينيك. أبويا هو السند وهو عمود البيت، أبويا هو النور في وسط ليل عتمة، ولو كل الناس خبيت يفهمني من نظرة. أبويا هو الصديق والأخ المحبوب، أبويا اللي بدعوة منه تغير المكتوب، أبويا أطيب قلب وأحن من كل القلوب. وحشني صوتك وحشني الكلام وياك، إمتى أرجع وأشوفك وأقعد تاني معاك. رحم الله أبي الغالي، اللهم اغفر لأبي وارحمه، واغفر لجميع أمواتنا وأموات المسلمين يا رب العالمين، وبارك في أمي وأخواتي يا رب العالمين.